على حسب الفلوس. كلما كيكثروا الفلوس، كلما كنحاولوا نمينيميزيو ال risk عن طريق الشراء ديال ال MSCI World، حيت هذا بحال قلتي كتانفيستي في العالم كامل، بينما ال S&P 500 حتى هو راه مينيميزي ال risk، ولكن مقارنه مع ال World افضل من ناحية ديال ال risk، ماشي من ناحية ديال الارباح. الارباح كيبقى S&P افضل. اذا شنو هو الرقم اللي نقدروا نقولوا يستاهل ال MSI؟ ال MSI يقدر يستاهل فوق من 100 K. كانت عندك فوق 100 K وكتشكل هاد 100 K 50% ديالك ولا اكثر من 50%، نقدروا نقولوا هاد ال MSI. بينما ال S&P هو اقل من 100 K مزيان، ولكن عاوتاني هنا على حسب الوضعيات وبزاف ديال المسائل. انا كنفضل ال S&P لانه امريكان. طبيب جراح قلوب الناس داويها. 150 دولار، غادي نقول لك قرا بها، هذا هو اللي نقدر نقول. كاين Udemy فابور، في Udemy free في التليجرام تقدر تلقى شي حاجه، قرا في يوتيوب. من بعد الا بغيتي تزيد تسكيلي في المجال اللي باغي تقرا، ديك الساعة تقدر تشري الكورسز اللي كاينين في Udemy ولا في Coursera ولا شي حاجة بحال هكا، باش تزيد تعمق في المجال عن طريق ديك 150 دولار. ما عندك ما تانفيستي فيها، ما عندك ما تصنع بها من غير انك تشري المعلومه. في الحقيقة ما عنديش فكره، ولكن ما كنظنش بانها تكون ممنوعه، غير ما متاكدش انا 100%. غير ما كايناش عند الذهيبي، ما عرفتش شنو هو السبب. الا كان شي ذهيبي يجاوبنا، انا ما عرفتش السبب. لا، ما كاينش حاليا. هذا غير راي ديالي بطبيعة الحال. كنظن بان العقار السكن ماشي التجاري في وسط المدينة نتاع شي مدينة كبيرة بحال مثلا كازا، مراكش، الرباط الى اخره، في شي بلاصة عليها الطلب والعرض كيكون قل من ال demande. علاش؟ لان ما يمكنش تزيد تعمر فيها، ضربتي ال plafond ديالها. ما يمكنش تزيد تعاود تبني وسط centre-ville في واحد البلاصة واحدة اخرى. هادو كيقدروا يحافظوا على القيمة ديالهم عبر السنوات، ولكن هذا راه غير راي ديالي، انا ما كنفهمش في هذا المجال، ما نكذبش عليك. بالنسبة ليا فات الحال هو فاش كتكبر، وال définition ديال كتكبر هو فاش ما كتقدرش تبقى تتعلم، صافي كتحبس. تقدر تشرف في 23 وتقدر تشرف في 70 عام وتقدر تشرف في 40 وفي 30 عام. الشرف في المجال ديال الويب هو شي واحد ما قادرش يقرا وما قادرش يتعلم، صافي la fin. الا عندك هذا المشكل هذا ديال انك ما قادرش تتعلم، وهنا غادي نقول لك راك شرفتي وحاول تصغر شي شويه، سير دير الرياضة وحاول تصغر. اما الا ما عندكش راك باقي jeune. شوف، حتى واحد ما يقدر يقول لك CFG Bank واش غادي يطلع ولا غادي يهبط ولا بشحال غادي يطلع ولا بشحال يدير correction. ما كاينش الماضي، ما عندناش. ياك حتى ال analyse technique ما يصدقش هنا، لان ما عندناش ماضي، ما كاين والو. اللي قال لك راه غيطلع كذب عليك، واللي قال لك غادي يهبط كذب عليك. حنا براسنا ما عرفناش واش غادي يطلع في الاول ولا لا. اذا ما كاينش جواب لهذا السؤال. هي حسب هذيك ال 1800 واش مستقره ولا لا. جميع الاحوال افضل حاجة هو تخلص كريدي هو الاول، ولكن بعض المرات كتكون flexibilité عند الناس، اي ان خص يكون عندك، هي جيتي عليا، خص يكون عندك واحد الادخار عاد بدا تخلص كريدي، ماشي استثمار. ادخر واحد، نقولوا واحد 2000 ولا 3000، خبيها، جمعها، خبيها وعاد بدا تخلص الكريدي. خص يكون عندك واحد ال cash in hand قريب لك في حالة اذا وقعت لك شي حاجه. الكاش اللي عندك احسن من ال crédit. ال crédit يقدروا يصبروا عليك، الحياة ما تقدرش تصبر عليك اذا وقعت لك شي حاجه. so دير الكاش والكريدي خلصوا، من الافضل ما تانفيستيش. لا، ما يمكنش. روبين هود كيستعملوها غير الناس اللي عايشين في امريكان. ما تشريش الا للضرورة كاع، وما تكونش ضحية ديال ال marketing، صعيبه. ممكن انا شي واحد كيبي زعما كيبي زعما يقول لي كيفاش ندير لها، كنقول ليه انت ماشي هو انا الوحش، niveau الوحش. انت خاصك دير واحد ال pourcentage ديال الترفيه باش ما، حيت شنو كيطرا؟ اللي كيبغي يزير وما يخسرش فلوس. كيزير وما كيخسرش فلوس، ولكن واحد النهار كيوقع ليه مشكل نفسي وكيضطر ان يخسر كاع دوك الفلوس اللي جمع في التخربيق، لانه كيقلب على واحد الراحة في واحد الوقيته اللي فيه ازمه، والفلوس تقدر تخول ليه هاد الراحة زعما لمدة قصيره. So معظم الناس ما كيطولوش فاش كيبغيو يخبيو الفلوس، لهذا خاصو يدير شي شوية ديال سميتو ديال الترفيه، شوية ديال الفلوس ديال الترفيه. باش تولي في هذا ال niveau هذا خصك تشرب الحياه، باش تشرب الحياة خاصها تجربه ما كتقالش. هذه possible كاينه، لان الانسان كيستعمل المشاعر ديالو اكثر من العقل ديالو. معظم الاحيان كيخاف على الفلوس وكيطمع باش يربح فلوس. هاد الجوج هادو اللي كيخرجوا عليه، ما كيتبعش واحد استراتيجية وكيبقى غادي معها. معظم الناس دايرين بحال هكا، هذا هو الواقع. ومعظم الناس واخا يخدم ال logique ويبقى غادي باستراتيجيه، يقدر يجي مشكل خارجي، دابز مع الوالدة ولا دابز مع المدام ولا شي حاجة وبقى مبرزط، وهذا كيأثر على التداول ديالو. شو هو ال niveau دابا كيفاش داير؟ كيصدق داير ال overtrading، بلاصة ما يضرب ضربه واحدة ويخرج، كيولي كيطمع وكيولي كيدير شي حوايج اللي ماشي logique، اللي هو براسو الا جلس وهضر مع راسو يلقى راسو كان كيخربق. وهادشي علاش بزاف ديال الناس كيخسروا في التداول، لان التداول كيبغي داكشي ديال ال sniper.